يلا. عاوتاني. الله يسر، غاسن تبغي صافي، الله يجعل البركة صافي. ورد جعل البركة. زرندو. إيران. إيران. يلا يلا رولات، يلا رولات، دي سردين نخدورهم. يلا دو دو دو، هي ضرب وسير بيت نهضر شوي ويد قرص السيرة. المهم قرص السيرة كاميرا كشي. انا كرانا دو سيران عندنا كيران دراس قرص ندير السيرة وراون كاسدا. المهم رزمي الهم، انا كرانا ندير سيران. قلت لهم غادي نمشيو للجنانات نجيبو بكم شي دوره. ايوا عرفنا غادي يتغارينا تشوفوا غادي ندير لهم ساودني وخي منه. يا لله والله تراغوني، خوفتوني ياك، خوفتوني. ساودني، علاش خوفتيني؟ ساودني هذا داروها بيا، ولكن غير بلاتي. اوه اوه ما دا يتفرحوني. ساود ميدير، ساود دير. واخا واخا تسنق شوية. سمعت الصوت ديال الرسوم. خلاص تهنا، شي بخير. فين غادية؟ فين غادية؟ مع من؟ يحيى. وياش؟ انت. فيما تاني كاين؟ ثاني مع حتى البرطابل. نصورو كنتفوجو. المهم غادي نمشيو نجيبو دورة في إيران. إيران هما الجنانات. ها هو واحد المجاهد الصغير، ها بوكاسكيطة، بوكاسكيطة. ها كاع ما كتعرف كاع تغني، دير شي نشيد، تعرف كاع دير شي نشيد. ايوا قول نشوفو. والو يا يحيى. نشيد سبعتي تعيش تعيش وبراتتي، نشيد في شفتي تعيش تعيش مدرستي، تعيش تعيش مدرستي. تسيقت على يحيى، تسيقت تسيقت حر على يحيى. غير بلاتي اش كيتسناكم اودي كذا كيتسزروا. اش هذا؟ كيسميو دون الريزو، دون الريزو هيدا. واخا الولاد، الولاد ابردنا ابرد خطير. طريق اللي كتدي للجنانه. يا خالي يلا تقبلنا ورا شجرة ديال ابن. يلا رولات رولات. رولات كتدور مدا سير في تيركون. يلا دورة دينا. ديوس. باش نصور انا يا سير. انا راه كنصور ما تخافوش، مالكم غير سيروا بشوية، انا تنصور فيكم. دو اش غادي نتخبى؟ انا هنا غادي نشوف ندير الحل ديالي. انا سفه نتخبى ليهم. انا سير يحيى سير، هذيك هي تيرفتني الكون ياك. هي تيرفتني الكون. ها هما لا سير خليهم دابا راه باقي مشكاكين. عارفين بلي راه غادي نتخبى غادي نهرب بلاتي. دق دق دق. انا ما تيفتنوا الكون الكون. هادي واحد البلاصة كاين فيها الدراري، راه جيت هنايا البارح. انا هاد المرة غادي جيت مع الدراري ديال الخضريه دريس. لا بلاتي صغير، لا بلاتي غي نغرا كنا دي نضو. انا قلت يلاه زيد، ايوا نضو دغي نضو. وي يلاه دوات سيرو شوية. هربوا هربوا هربوا، انا جاي انا جاي. بشوية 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 بشوية. ضروري نخلب، ضروري نخلب. كان فايت هي هنايا. وي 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 وي. يلاه سيري من تما، انا غادي نجي من هنا. لا رجع انت لبلاصتك. سير يلاه سير عاوتاني، جريو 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 شوية. سير تضرينا غير بشوية عندكم طيحوا. راه ودرتهم. تقدم ويحيى تقد ها تقدم يحيى لا هني نغو غوزوزيا اني تقدم يحيى هادي يحيى اجي هنا هادي جدا هادي جدا إني تقلت مدلا لا. السلام ورحمة الله تعالى. إني تقلت مدلا لا. هاي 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 هاي. يلا نرقو يا ثاني من تردي تزينا الله. واش تخبى عاوتاني؟ لا اجي هنا واك دزي عندها يا دزي. يلا تخبى عاوتاني. الله يستر راسك تبغي صافي الله يجعل البركة صافي. وريد جعل بركة. هادي الدري الصغار اجيو هنا فين غاديين؟ لا سيروا سيروا، انا مشيت، ها انا مشيت. سي غادي تردوها ليا. صافي شي باش ما كان. يلاه خلاص سيروا عاوتاني قدامي، سيروا سيروا. لا سير من داخل. علاش؟ الله يلا زري سيمي حمي، سيري بشوية، لا سيري بشوية، لا خلاص ولدي وبريد. المهم نحن نتواجد بإيغران نزيل، جنانات قصر إزيل، قصر إزيل يتواجد بإقليم الرشيدية، عمالة الرشيدية. المهم تنجداد، دائرة ولميمة. هاد الواحة هادي تتواجد بالضبط في الطريق الوطني الجهوية اللي غادية لمرزوقة. هي معروفة بالنخال، معروفة بالطيبوبة ديال أناس الجنوب الشرقي، الكرم ديالهم، كلشي حاجة والحاجة تحلم. يلا هلا ديالي ديال قرقلي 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 قرقلي. غادي نهضروا عاوتاني. نعاود نهضروا. حشومة. يلا عيشني، يلا عييت. حشومة. غير خليها حتى تتبعنا. باي باي. عارفينك واش مخبيه تما. جفاف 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 جفاف. قررت الصدمة. واو. سير ديريك روج، ها واحد تزريت وزنزر. الجفاف، الواحة، واحة إزيف عرفت جفاف، الجفاف مثلها مثل باقي القصور أو باقي واحة الجنوب الشرقي. وهذا ناتج بالأساس إلى كثرة الآبار، كثرة الآبار بهذه المناطق، علما أن السلطات أعطت أوامرها بمنع زرع فاكهة الدلاح. علاش؟ لأن ندرة المياه والجفاف. أسرق الزيت عاوتاني. الجفاف الجفاف الجفاف. حنا جايين واحد البلاصة كانت معروفة بالجودة ديال التمور ديالها، ولكن من هنا بدا الجفاف، بدا سميتو، بدات بشوية بدا الجفاف هنايا، يعني واضح. غادي نتلاقاو مع الجفاف هنا شخصيا، هنا شخصيا مع الجفاف، مع الواحات الجنوب الشرقي تستغيث، وما من مغيث إلا أنت يا الله. نرى رغم ذلك عوض الله راه حركات. تساقطت المطرية الأخيرة. حرثت. Voilà. الجفاف، الجفاف، الجفاف. نحن في جولة مع الجفاف لكي نرى ما فعل بشجرة النخلة. تداوت بويعيد زمان راه ما يبانلكش الجبوله، يبان لك سميتو. هنا راه كان عامر والخضوريه. دا غير مولانا، دي غير مولانا، دي غير مولانا. دابا من هنا سير، كاين الجفاف هنا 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 هنا. المهم انت كتدخل بحكم ان باقي عباد الله تيسقيو. غير هذا الجفاف، كاين الجفاف. يحيى، هذا نرولا. لا. هذا رولا ميدلا. لا. إيما. غير عرفنا هذيك الكتب ديالك، راه عارفه واش تمشي تهرب مني تتخبى. مشيت تاني نتخبى. ايه. المهم لحد ما هنا بركه، هنا كاين الشمس وكاين الجفاف. راه مشي بسرعه. نجي نتلاقاو مع الحياة. الحياة. نتلاقاو مع la vie. شوف بقيت وصلت. ايه يا ودي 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 يا ودي. ولاد البلاد اللي عارفين هاد البلاصة هادي راه يعرفوا كي كانت، كي ولات. هنا تداوت ولا ما عرفنا تداوت هنايا بويادي. المهم انا فرسي الا الجفاف، كاين الجفاف، عمو الجفاف. ما يتربوا خلاص. غنشرب الماء. سولاتني مسكينة على سميتو، على تروة. انا. السقيه ديال الماء، وين السقيه؟ راه ماشي ديال الشريب. ايوا نسينا درنا، هذا هو la faute اللي درنا الداحيه، وان ما جبناش شي قرعه باش انكم تشربوا. انا ديتهم لواحد البلاصة تما ديك وجريت لكم شويه، راه كاينين مزيان. جيو للدار 5 5 يحيى. عندكم راه كاين واحد الشخراوش هنا، ها هو هنا، خاصك دير هكا باش تدوز. يعني صافي النخل هاد السريف ديالهم ولا يصوبوا الطريق. هاد الزعف ديال النخل بعض المرات كيسد الطريق. انا كاع غادي نتمشى هنا، تمشى وانتما تما. صافي لازم تكتفي تفرج. تضحك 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 شويه. ما خلاوكش تشري. فارت الندى هي عرا هي عرا. ما خلاوكش تجري. هاي يعني voilà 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 voilà. كانت أورتان، المفهوم ديال أورتي هو كل جنان ديال أي شخص هنايا مثلا تتكون فيه شي فاكهة ديال الرمان ولا ديال التين ولا ديال المشماش، تيدير ليه هذا الحيط هذا. زيد يخلص، زيد شوية، زيد. Voilà، كيكون هنا وراه هذا الأورتي هذا مثلا، هذا هو مفهوم ديال الأورتي، فيه الشجر وسبحان الله الداخل ديالو. انا غادي نخليكم مع الصور وغادي تشوفوا. هذا هو أورسي مثلا، هاد أورسي هذا، هاد البقعة الأرضية محاطة ب هي حائط من التراب، وهذا كيتسمى أورتي. علاش؟ لأنه يتواجد داخل ديالو سميتو أشجار ديال الرمان، ديال التين، ديال المشماش، ديال هذا. ما كان نفس الشيء. انا وايد دريس ها dédicace ديال ها نورسين نوني ها يدورو يدير. يلا يحيى، هذا هو سميتو الجنان ديال با جدي ديالك. ايه. ها هو وين با حلوني هاني تعطى زي خلاص ها. لا. سيتي وين بابا نونيا. صبر زورة صبر الزورة صبر الزورة باش هذا نرو غادي تاك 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 تاك. شوية. ما في شيء. ويا زلمة البلاصة خاصك ديرها هكذا الا بغيتي تفوت، الا بغيتي تفوت. يلاه يلاه دوز دوز. نعم ماشي ديال الشريب، ماشي ديال الشريب. ها هما جات في هاد النرسة دارت. يلا راكم السحرة، راكم السحرة غير خلاص. انا ما ناينا. ايوا واش راه دابا كي دوزتو النهار ديالكم؟ هي مزيان غيران نجيو ديما. اد نتدو ديما السيران. واش انياس انت انياس تقولها ليهم؟ ايه نجيو ليغران. ايه مع من؟ مع من؟ مع يحيى، مع اخلاص، مع portable. خلاص انا عاود نتدو سيغران كل صباح، كل صباح. ما يدير عندنا ويدور دامي نرد ندو ديما عندنا ويا ما ديما حنا غروم، ديما حنا غروم. هاد نفطر عاد ندود، نفطر عاد ندود. انا عاود، انا عاود صافي. طول عندنا وديما حنا غروم ديما يحيى. وين ناس نشي الناس نشي الكاميرا الماء، والماء. ايه تزرد سنيك مزيان. ايه ايوا ناس انت دوز النهار ديالي زوين. شوف الكاميرا وقولها. راه غنجيو حتى الماء. ما خلاص دوزتي النهار ديالك حتى زوين portable، حتى انت ما غتزق ال portable معنا كبير شوية ما فيهش الماء. صافي يلا راه تندينا. يلا وبد صافي صافي صافي. هنا كتنتهي الرحلة ديالنا، هنا كتنتهي الرحلة ديالنا. غادي نخليكم مع الطواله هذه فيها شوية ديال الماء زين داكشي صراحة الله. يلا هو هذا هو. لا لا لا. باي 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 باي. يلا هنا كتنتهي الرحلة ديالنا ولا الجولة ديالنا لجنانات قصر حيزيف. تشاو.